امسكي هالورقة، تعطيها لواحد اسمه أبو شهاب. أبو شهاب؟ ما بعرف حدا بهالاسم. تسألي عنه، بياخدوكي لعنده وبتعطيها. افتحوا لها الباب. لا تحس. شوفي في حركة ورا الباب. شو الحركة؟ افتحوا الباب، أنا أم جوزيف. منو هي أم جوزيف؟ والله ما بعرفها. منو أنت يا أختي؟ أنا أم جوزيف، صديقتها لأم زكي. افتح يا ابني. وشلون الفرنساوية خلوكي تقربي ناح الباب؟ ولك أنا ما حدا بيقول لي لا ولا. افتح بقى، العمى شو بتحب اللعي. لك افتحوا، افهم بقى، افهم. افتحوا لها الباب. تريد نشاور عمي أبو حاتم؟ لا معلش، افتحوا لها الباب وعلى مسؤوليتي، وإذا حسيتوا في شيء مو طبيعي أوصوا فورا. افتح. يبعث لك الهنا، شو ما عرفتني؟ لك مالك شايفني ولا مرة عندكم بالحارة وأنا طالعة وأنا جاية وأنا رايحة؟ ايه اهلين وسهلين، اهلين وسهلين خالتي ام جوزيف. شو بدك؟ بدي قابل العقيد ابو شهاب وبسرعة. يلا. وليش بدك تقابلي العقيد ابو شهاب؟ يبعت لك حمى شو انك دبقة وشايف حالك ومأنزع مثل الديك، انت شو دخلك؟ روح قل له ام جوزيف عاوزتك وبلا هالتناحة. لك ليش الغلط خالتي، ليش الغلط؟ ما رح خليك تشوفي ابو شهاب الا لحتى اعرف شو بدك منه، انا ابن اخته. ولك انا من طرف ابو يوسف وابو احمد. ومينو هدول ابو احمد وابو يوسف بلا زغرة؟ لك هدول الشباب الفلسطينية يلي اجوا من فلسطين لحتى يقابلوا ابو شهاب مشان يستلموا سلاح وما قدروا يفوتوا على الحارة. لك شبلع شبلع. ايه ايه شرفي. ايه امشي بلا انزع، امشي. لك ليش عم تحكي معي هذا الحكي؟ امشي. شرفي خانم شرفي، اهلا وسهلا بالست ام جوزيف. يشرف مقدارك اخي. عمي ابو حاتم بتقدري تحكي معه شو من بدك. شو احكي معه؟ لك انت جدبه ولا عم تجدبها؟ استغفر الله العظيم على الحكي، خالتي ما عاد اقدر استحملك، ها ما عاد اقدر استحملك. وبلا لعيه، قلت لك بدي احكي مع ابو شهاب. يا خانم يا خانم، الله وكيلك ابو شهاب ماله بالحاره. يا عذرا يا ام النور، شلون ماله بالحاره؟ مثل ما عم قلك بقى، شوفي شو بدك انا بخدمتك. قلت له لهذا ابو عقدين انه ابو يوسف وابو احمد ناطرين عندي بالبيت وهن جايين من فلسطين خصوصي ليستلموا السلاح من ابو شهاب. فهمت عليكي فهمت عليكي، بس صدقيني يا ست ام جوزيف انه ابو شهاب ماله بالحاره. وبالنسبه للشباب قولوا لهم يروحوا لعند مختار حاره الماوي ابو صياح، هذا الرجال من يمنا وهو بيساعدهم. شو قلت لي اسمه؟ ابو صياح. استبينا. ايه صحيح قبل ما انسى، هدول الزعران العسكر قبل ما فوت على الحاره اعطوني مكتوب وقالوا لي لازم وصله لابو شهاب بالاسم، وطالما ما له هون خلص. خذ انت اقراه، تفضل. خير خير ان شاء الله. خير عمي ابو حاتم؟ خير. هيك دخلوا على هالبلاد وهيك بدهم يستمروا. اللي عمي ابو حاتم والله شغلت اللي بالي. عم يعطونا مهلة لفجر يوم الجمعة، يا اما بنسلمهم الاسرى والسلاح اللي عنا، يا اما بيهبطوا الحارة فوق رؤوسنا بالمدافع. تفيه عليهم هالكلاب، بلا شرف بلا ناموس.